طبعا يعني الحصة قبل الاخيرة ديال التدريب قبل المباراه، اكيد انه كل ما وصلت المباراة ولا كل ما قربات، كل ما الحمل البدني تينقص، بينما تيكثر التاكيد على التفاصيل الصغيره، خصوصا فيما يتعلق بالخصم اللي هو بنما. عطفا على الدراسة ديال الفيديو، فتفاصيل صغيرة هي اللي بقات. ان شاء الله ونكونوا مستعدين بعد يومين. المجموعة في حاله جيدة الحمد لله، ونتمنى انه الحصتين ندوزو في ظروف جيدة باش نكونوا في بداية المباراة ان شاء الله في قمة ديال الاستعداد ديالنا ان شاء الله. هنا الدراري مزيانين، الاجواء كاملة مزيانه. préparينا في الرباط وفي قطر، دوزنا بجميع محطات، منهم قطر واسبانيا، وان شاء الله الدراري كانوا مزيانين. دابا عندنا الماتش بعد غدا، ان شاء الله عازم نربحوا ان شاء الله هذا الماتش هذا الاولاني، ان شاء الله يكون خير. الصراحة اجواء مزيانه، وان شاء الله عندنا ماتش بعد غدا ان شاء الله، وعندنا دراري مزيانين الحمد لله. ان شاء الله حنا شحال هادي وحنا كن préparيو، شحال هادي في اسبانيا، في قطر، في الرباط، وان شاء الله يكون خير ان شاء الله.